ارفع يدك، ارفع يدك إن كنت مسلوب الإرادة، ارفع يدك إن جفاك النوم وخاصمتك السعادة، ارفع يدك إن مرت بك خطوب الرمادة، ارفع يدك إن كان جرحك وطن والوطن أنت ضماده، ارفع يدك إن كان زادك وطن وأنت كل عتاده وكل عتادك شهادة، شهادة ألا شريك للعراق في دمي، عراقي الهوى والولادة. واني شعلية، هل أدمنت تلك العادة أم أصابتك البلادة؟ ارفع يدك فأنت تستحق الريادة، وابدأ بالعمل فالعمل عبادة. قالوا في الأثر الحقوق تريد حلوك، فلا تبقى فارغ المضمون وكن حيا بلا هوادة، وتذكر أنك حر، خلقت حرا، فلا تقبلن ما دون النجوم فأنت تستحقها وزيادة. ارفع يدك إن كنت مسلوب الإرادة، ارفع يدك إن كنت تملك الخيار وأحسن الاختيار، فنحن وأنت والبقية نريد وطنا مستقرا وقويا ومقتدرا، نريد عراقا يأخذ اللب ويسحر الأبصار. ارفع يدك إن كنت تؤمن بأهمية دورك وبقية الأدوار، ارفع يدك إن كنت تملك الخيار، كل ذلك وصداه في صدانا.